انه باش تلقى باقا عندنا اسره مغربية في 2022 وباهم كيتعتبر من ذوي الاحتياجات الخاصة بحكم انه عنده مرض عقلي وما عندهمش الضوء، راه كارثة. الحلقة السابقة كنا جينا ولبينا النداء ديال اختنا خديجة، واللي كان هو كان ديال الضوء. اذ بينا باش نجيو حنا نتاكدوا من الخبر ومن النداء، كنلقاو القضية كثار من الضوء. انتم راه شفتوا كلشي بعينيكم. زيادة على هذا، فاطمة والاب ديالها. فاطمة الا قربتي اخويا، كيف ما كتشوفوا العين ديالها ما كتشوفش بها على حسب ما كيقول الجمعية الهولنديه. الحمد لله قالت لك هاد البنت غادي تمشي وغادي تدوز ليها على عينيها وغتتبع الحالة ديالها باش غادي نشوفوا شنو هو الحل اللي غادي نقدروا نديروا لفاطمه. الله يرحم الوالدين. ان شاء الله. بغيتي حتى انت نقلبوا على الحل؟ ها ياك؟ يلا صافي ضربينا، ولكن توعديني. إن صافي. غتوعديني، عرفتي باش غتقراي مزيان ان شاء الله. لا كيفاش تدغي. ياك؟ خليها حشمانه. فاطمة فراهي كتواجد معنا الان ان شاء الله. فين غنمشيو فاطمه؟ فين غنمشيو؟ الطبيب. علاش اش نديرو عند الطبيب؟ بقاو معنا ان شاء الله باش تشوفوا شنو اللي عندها اليوم واشنو غادي نديرو وكذلك النتيجة اللي غادي نوصلوا لها. اش كتبغي تقولي لهم فاطمه؟ ها شكرا. يلا نقطع. حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال. الحمد لله في حزني وفي فرحتي، والحمد لله يملأ أرضه. اذا كيف ما كتشوفوا الاخوان، هذه هي النتيجة النهائية اللي حصلنا عليها مع فاطمة رفقه الدكتور ديالنا. دكتور، شكرا بزاف. شكرا لكم انتم بزاف. لا، حتى انت مشكور، حتى انت مشكور لانك كترجع البسمة في الوجوه ديال هاد الاطفال هادو. والمحل كيف ما كتشوفوا الفا فيزيون. اللي جا عندك يا دكتور فين؟ اللي باغي يجي عندك فين؟ كيليز، حدا café négociant، مقهى التجار. حدا café négociant. négociant، مقهى التجار، بمعنى ال centre د مراكش. اللي سول راه ما باينة غيتلفش. معروفه. حنا راهي سبب، والحمد لله راه كتكون الابتسامة كترجع. الحمد حنا لله. كنحاولوا، هذاك هو l'objectif principal ديالنا. الحمد والبنية لله. بحال هذه تضحك وتنشاط. الله يرحم ليك الوالدين. فاطمه، مزيان؟ باش كتحسي؟ اش باغا تقولي للدكتور؟ شكرا. بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر اليوم الكرام. دازت سيمانه على النتيجة اللي شفتو. فاطمة الامور عندها بخير وعلى خير، ولكن ما غاديش نساليو هنا. كاين عندنا واحد الهدية ماليه مقدمه من رئيسه الجمعية ماما فايزه. كاينه هنا 2000 درهم. بسم الله، تين ماتكا تين ماتكا زرما كيسين. لا، شوف اش كاين لداخل. 2000 درهم يا 10 د 200 درهم، ها يا طلبتيني، الله يخلف عليكم. امين يا رب. الله يجزي يكونوا بخير، الله يرحم آمين. والديكم. آمين. والداي. شكرا. شكرا. فاطمة ديما كتقول ايه شكرا والابتسامة على فمها، والله يخليها ديما ضحكه ان شاء الله. هنا غتكون نهاية الحلقه، الى حلقة جاية ان شاء الله وعمل جديد رفقه الجمعية الهولندية Stichting voor de Mens. تحياتي وشكرا لكم على ال partage وشكرا للمحسنين، وتقبل الله منكم، لانه بصراحة رجعت البسمة لوجه فاطمه. ان شاء الله غادي تولف ديك ال prothèse وغادي يكون كلشي بخير وعلى خير، ياك لا فاطمه؟ اذا على بركة الله.